السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنضف معاكم المطبخ، هنقلبه من فوق لتحته، هنخرج كل الحاجات اللي من جوه، هننضف من الداخل الأول وبعدين الخارج. يلا نشوف هننضف المطبخ ازاي ونفضيه حتة حتة كله وننضفه استعدادا للشتاء عشان تعرفي تطبخي بنفس. يلا نشوف ونتشجع مع بعض ونشوف هنعمل ايه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض تنظيف عميق للمطبخ من الداخل ومن الخارج. كل الحاجات الداخلية هنفضيها وهننضفها، كل الظرف ودولاب الخزين، وهنغسل الميكروويف والفرن والبوتاجاز. بصوا الورق بتاعه عامل ازاي. هشيل كل دوت، وبرضو هلمع السجادة تلميعة كده، هي نظيفة بس هلمعها عشان الشتاء بطريقة سهلة خالص على الناشف كده، مش هغسلها يعني. والرخام والحيطان، بصوا الحيطان كلها عايزة تتلمع، والكاتل وكل الحاجات ديت، وطقم التوابل والمجات وكل ده كده هغسله، هفضيه كله. وكمان هغسل الشفاط، بصوا الشفاط، هغسل الشفاط وكمان طقم التوابل دوت وطقم التوابل دوت. وبصوا الحيطان كلها، طبعا اللي متابعني عارف ان انا عندي السيراميك دوت قديم، فانا عامله كده الستيكر دوت، هو ضد الميه وبيتغسل حلو جدا يعني. انا عاملاه بصوا في كل المطبخ اهو، انا عاملاه كده في كل المطبخ اهو. وهغسل بقى دولاب الخزين، الحاجات كلها من جوه هنضفها، وبرده المبرد بتاع الميه والتلاجة كله كده هشقلبه بمعنى اصح، عشان خاطر نستقبل الشتاء بنظافة، وبنبقى كسلانين ومش طول عليكم. يلا نبتدي بقى نشوف هنبدأ نعمل ايه. انا كنت عاملة معاكم قبل كده دولاب الخزين، بس برضو هفتحه وانزل الحاجات اللي فيه دي كلها، و بصوا هفضيها كلها ولمعها. يلا نشجع بعض وننظف مع بعض، ونبدأ بالدواخل الاول وبعدين الحاجات الخارجة كلها. يلا نبدأ مع بعض ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هعملها هبتدي بدولاب الخزين باول ضرفه فوق. معايا ديتول اللي هو الرش دوت، ومعايا فوطه نظيفه، وفضيت الضرفه كلها وهبتدي ان انا ارش من الديتول دوت وهنضف بيه. هيخلي الضرفه بتلمع. لو مش عندك شويه ديتول عاديين في بخاخه بشويه ميه او شويه خل خالص على شويه كربونات وكده وشويه ميه سخنه وتنضفي الضرف، بتبقى نظيفه جدا اهو. هنضفها كويس قوي. انا كده نضفتها ورصيتها، حطيت السكر واللبن ده بتاع بنتي الصغيره وكورن فليكس والشاي ده عشان ما يكرفش جنب ضرفه المشروبات، فيها نسكافيه وفيها حاجات كتير، فعشان ما يكرفش ريحته وريحته تتغير. دي ضرفه المكرونات بقى والحاجات اللي انا بستعملها، الرز، الحاجات ديت، الشعريه. انا كاتبه عليهم كل حاجه اهو باسمها يعني. ببتدي ان انا افضيهم كلهم اظبطهم واشوف ايه الناقص وايه املاء كمان عشان يبقى كلهم مليانين. وبرضه هنضفهم بنفس الطريقة يعني، الضرفة كلها هنضفها بنفس الطريقة. برضه هرش ديتول كده وامسحهم من كل الجوانب، الاربع جوانب دول همسحهم كويس. عندي بقى هنا طبعا الفوضى ديت، انا عندي البرطمانات دي اللي انا كنت عاملاها معاكم بغسلها عادي وما بيجرالاش اي حاجه. كلنا عندنا الفوضى ديت. انا هوريكم ازاي بقفلها كويس واقفل كل كيس كويس. طبعا عارفين المساكات ديت موجوده في المكاتب، سعرها رخيص جدا. انا مش عندي المشابك بتاعه الاكياس، فبضطر ان انا قلت يعني ان انا دي متوفره حاليا عندي. كنت جايباها واستعملتها للاكياس كده، ولقيتها انها منظمه وحلوه جدا. وكل كيس بدل ما هو مفتوح ويتدلق منه، لا ده انا قافلاه كويس كده ويبقى شكله حلو ومنظم وما يتدلقش منه في الظرف والكلام ده. فانا قفلتهم كلهم بالشكل ده، خليت دول بس اوريهم لكم. سعرهم رخيص قوي في المكتبات اللي هي المشابك بتاعه الورق ديت اهو.
ده بس بخرج كيس السكر دوت كان مفتوح من فوق، فحطيته في كيس تاني عشان ما يتدلقش منه. وبرضو اهو اتخرجت الهواء منه، قفلته كويس. ادي كل اللي كيس عندي اللي هي متاخد منها والبرطمانات مليانه منها، فبقفلها بالشكل دوت اهو. قفلتهم كلهم بالشكل ده. هبدأ بقى ان انا ارصهم في الباسكات كويس، وكل كيس احتاج منه هسحبه من الباسكت. مش هيعمل لي كركبه في المطبخ ولا في دولاب الخزين، هيبقى منظم اكتر ليا بالشكل ده. طبعا لو منظم اكبر هيبقى احسن لك برضو اهو. انا ظبطتهم في 2 كده، والبرطمانات دي انا حطاها اهوت في باسكت. برضو حاطه شوكليت شيبس دوت تقريبا جيلاتين وشويه عسل. انا بحط العسل في البرطمانات، ودي الخميره فوريه. ودوت حبه البركه. البرطمانات دي انا بغسلها عادي وبتبقى نظيفه وما بتتقشرش، وبالسبونشه بتبقى تحفه وكاني لسه عاملاها اهو. العسل انا بفضيه في برطمان صغير، عشان البرطمان بتاع العسل كبير قوي اللي هو بتاع امتنان، فبفضيه في برطمان صغير. اسفه ان انا بتكلم بسرعه، بس عشان اوريكم انا بعمل ايه. انا رتبتهم بالشكل ده اهي. الضرفه بتاعتي هرصهم بقى فيها. لا انا فرشت فيها من جوه كيس كده علشان ما يقعش اي حاجه. دي بقى ضرفه المشروبات، تمام. انا فرشه فيها كيس كده عشان بغيره دايما يعني، وارميه مطرح السكر لو وقع او اي حاجه. انا المشروبات دي عندي بجيبها بزياده في الشتاء اكتر، الشاي الاخضر، اليانسون، الكافي. اهو رصيت ضرفه المشروبات كده، حطيت حاجات كتير ورا اللي هي متكرره، والحاجات اللي انا بستعملها قدام مني اكتر، والباقي كله ورا. وهنا بقى فضيت الضرفه اللي فيها الكوبايات ديت والكاسات كده، طقم كاسات كده ممكن بستعمله ضيوف او حاجه اهو. بصوا هغسلهم. ده لسه مكسور مني هو واحد صغير، يعني بحبهم جدا بس الحمد لله. ودول عشان مركونين ورا، بصوا مطربين ازاي. ودول مش متبقي منهم الا 2. ودول برضو عشان مركونين ورا ما بستعملهمش، فلونهم مطفي خالص ومتبهدلين. دول اكتر حاجة بستعملهم برضو، بس عايزين يتغسلوا بقى، وهسيبهم يتصفوا وبعدين ارصهم اهو. غسلتهم كلهم بالشكل ده، وحطيتهم على فوطة كده يتصفوا. بصوا شكل الكاس بعد ما اتغسل. طبعا هو اكتر من كده بس لسه فيه مية. بصوا لما يتصفى هيبان اكتر لمعته. هسيبهم يتصفوا بقى وارجع لكم في الضرفة اللي بعد كده. الضرفة اللي بعد كده برضو فيها كوبايات وفيها كاسات بصوا يعني هي بعيدة فوق عني خالص، بس دي الحاجات اللي انا بستعملها اكتر. و كام مج كده والشاي ده انا فاتحاه وحاطاه هنا، عشان ساعات بحس ان الشاي هناك طعمه بيتغير جنب الشاي الاخضر واليانسون والنعناع، فانا مخليهم هنا. وبرضو القهوة اللي هي بقطعه من دي بالبندق وبالشوكولاتة والفانيليا والكلام ده والصواني والكلام ده، انا هشيل كل دوت برضو وارتبه وانضفه وارصه من اول وجديد. فضيت الضرفة اللي فوق دي كلها، بصوا لمعتها اهي. هي كبيرة جدا وغويطة لجوه قوي. دي لسه مش هقعد افضي كل الظروف واركنها كلها في المطبخ يعني. بصوا ادي الضرفة هي انا فضيتها فيها. بصوا ستات كده اشكالات مختلفة. بصوا كل ده كان في الضرفة من فوق، وكمان لسه في دول يعني. كل ده كده كان في الضرفة اللي فوق، انما الجزء ده لسه بيتصفى هحطه في الضرفة التانية. هغسل جزء منه مش كله، عشان كان في جزء ورا ما بستعملوش هغسله. والجزء اللي انا بستعمله دايما حاسه ان هو نضيف هحطه بقى قدام زي ما انا بستعمله. هرصها بقى كلها وارجع لكم اهو. رصيت اللي فوق كلها بالشكل ده كده. حطيت كل الكاسات كده كلها فوق، وكوبايات الشاي وكوبايات المية اللي ورا ديت. وهنا بقى لمعتها كلها اهيت، وفضيت كان فيها الدورق دوت والصواني ديت. دي هغسلها، بس هي اصلا من النوع اللي مش حلو، علشان بيطبع فيها دايما الايد والكلام دوت. وبرضو الفناجيل دي هغسلها، والفناجيل ديت
وهرجع ارصهم تاني مكانهم. اهو خلصت الجزء اللي فوق دوت، حطيت فيه الحاجات ديت والدورق دوت. ده الجزء اللي انتوا شفتوه معايا، وادي الضرفتين دول بقى اهم خلصوا كده اهو. انا حطيت شلت المجات اللي كانت هنا، فضيتها هنا، وحطيت عندي علبه فاضيه كده اهيت، حطيت فيها كلها الفناجيل ديت والاطباق بتاعتهم اهيت فيهم السكريه ديت. وادي الشكل كده اهو النهائي للايه، للوحده ديت. انا كده خلصتها ورتبتها تمام، وكمان فضيت عندي جزء تحت. هدخل بقى على الوحده اللي بعد كده. الوحده دي اللي فوق اللي هي ضرفتين كده اهيت، ديت اللي فوق فوق ما انا بصور فيها حاجات كتير بستعملها، الاجهزه الكهربائيه، الخلاط دوت برضو العادي، القلايه، الهاند بلندر ورا هنا، ودي اللبانه. بصوا متبهدله خالص. وهنا صواني برضو ما بستعملش الصواني ديت، ودوت مضرب البيض. وهنزل كل ده كده وارتبه واشوف ايه اللي انا بستعمله وما بستعملوش. يلا نشوف هنعملها ازاي. انا بفضي جزء منها اهوت. انا حاطه ورا الازايز بتاعت العصير ديت، وحاطه الكوبايات الكبيره بتاعت البوب كورن ديت، والصواني كده حطاها فوق بعضها برضو هنزلهم. ونزلت جزء هنا اللي هي الكنك دوت النحاس، انا بحبه جدا. و اللي هي الكوبايات الجيلي دي او اطباق الجيلي الصغيره ديت، ونفس الاطباق اللي هي الملونه ديت. ودي اطباق اللي هي البولات العاديه، ودي اطباق جيلي المونيا برضو. هحاول ان ارتبهم بقى بطريقه كويسه علشان ما ياخدوش مكان، وبحب احتفظ بيه كراتين الحاجه يعني دي بكرتونتها ما تاخدش مكان كتير وبتبقى محافظه عليها اكتر. اهو فضيت الوحده اللي فوق ديت برضو، هي من جوه غويطه قوي. واخده الحاجات دي كلها، واخده الصواني تيفال ديت، واخده القوالب اللي هي ديت، وصواني البيتزا دول 3 في بعض. يعني حاولي تدخلي كل حاجه في الكبيره في الصغيره عشان تعرفي تستغلي كل الاماكن. هرصهم بقى وارتبهم كويس واوريهم لكم. وانا رتبتها بالشكل ده، يعني تقريبا نفس الشكل القديم، بس يعني مترتبة شوية عن الاول. والرف التاني اهو لسه بقى هلمعه برضو اهو. نزلت كله، كان فيه القلاية والخلاطات اللي انا بستعملها، انما اللي هو الكاتشة ماشين الكبير بقى انا عندي بصوا فوق المطبخ، ما عنديش مكان ليه انا هو والشواية. وعصرت العصير ديت بصوا فوق المطبخ اهو. الكاتشة ماشين عربي يعني دول بس اللي انا بستعملهم. التاني لو بستعمله لو بس عايزه المطحنه يعني، فمش مش محتاجاه قوي، فمخليه فوق. وعندي هنا بقى برضو الكبه والايه والهاند بلندر. هحاول ان انا ايه المع بقى الضرفه كويس وارصهم كويس. اهو رصيت الضرفه التانية اهو. حطيت هنا الخلاط دوت ده بتاع العصاير عامه، والخلاط التاني اللي انا بستعمله اللي ورا. وحطيت الكبة والهاند بلندر هنا، والقلاية والمبشرة والبولة الصغيرة دي برضو بستعملها ساعات في السلطات، اللبانة بتاعت اللبن ديت. ودول كام واحدة سيليكون بتوع شوكولاتة برضو يعني ملهمش مكان قوي، فحطاهم هنا اهي. الضرفة كلها بعد ما رصيتها يعني الى حد ما حلوة يعني. يلا بقى نشوف بعد الضرفة دي هنعمل ايه. كده فاضل الضرفه دي كده، يبقى انا خلصت الظرف اللي فوق كلها. الضرفه دي فيها الحاجات اللي انا بستعملها يوميا يعني، الاطباق كل ده مغسول، والكوبايات ديت، ودي الاطباق الصغيره. والحاجات اللي فوق دي انا ما بستعملهاش يعني الا من وقت للتاني، فدي مرصوصه يعني تمام. ودول الاطباق اللي هناك دي الصواني دي انا هما دول بعمل فيهم وجبات لولادي يعني. هما مقسمينها بوريهم لكم في فيديو لوحده. كده بقى انا خلصت كل الظرف اللي هي ايه اللي هي فوق كده كلها معاكم، اللي هي الظرف اللي فوق ديت. فاضل بقى الظرف اللي هي تحت. احنا خلصنا دولاب الخزين دوت، ناقص بقى اللي هو الادراج برضو ديت. انا هو برضو دول مرتباهم يعني مش هعمل فيهم اي حاجه. وبصوا كمان طبعا ما عنديش اللي هما الدرجين دول، فانا مستغليه المكان كله. وحاطه واحده كمان زي ديت بصوا تحت، حاطه فيها المضرب بتاع النسكافيه والسكاكين
المصفى الصغيره ديت، وفتحت السمنه، ومعلقه الايس كريم. الحاجات اللي انا مش بستعملها قوي يعني انا حطاهم ايه تحت كده برضو في واحده زي دي. تمام. والدرج بقى التاني هو الدرج المليان كركبه، اللي هو بقى دوت. بس والله هو ملوش رصه قال كده يعني، هي الحاجات محطوطه فوق بعضها. انا يمكن بنزله واطلعه في الاسبوع مرتين ثلاثه. هي يعني ملوش رصه غير ان انا احط الحاجات كده، اللي هي حاجات القوالب ديت، وبصمات الكحك والقمع دوت والمضارب 3 مضارب والصفايه ديت. ودي علبه بصوا يعني، انا كمان بصوا انا حاطه علب كده اهو. العلبه مليانه حاجات يعني، بصوا الى حد ما هي مرصوصه، فانا برضو مش هاجي جنبها لان ملهاش مكان الا كده. يبقى كده برضو فاضل ايه؟ فاضل الضرفه اللي هي الاخيره ديت. وبرضو ديت انا رصه العلب كلها كده اهو من جوه. يا ريت تكون، يا رب يكون واضح قدامكم. العلب انا مفضيه الغطيان لوحدها، والعلب كلها انا حطاها في قلب بعض كده بالشكل دوت. تمام. هيبقى كده ناقص لنا الضرفتين دول. بصوا بقى هم لسه دول هينزلوا معاكم دلوقتي اهم. دي الضرفة فيها حلل، والضرفة التانية فيها حاجات كده لازم افضيها كلها، فهفضيهم بقى كلها وارجع ارصهم. اهو انا فضيت اول جزء اللي هو كان فيه الحلل اهمت، و هرجع هنا تاني ارصهم بقى، بس الحلل كلها جوه بعضها والغطيان لوحدها. بعمل وحده وحده علشان ما ادهولش الدنيا كلها مره واحده واتوه وسط الحاجات يعني. واحده واحده بخلصها وبرجع اخش على التانية. اهو انا رصيت الحلل بالشكل ده كده اهو، والصواني كده جنبهم اللي هي الألمونيا ديت. و دول البايركس انا موقفاهم كده برضو، هخرجهم دلوقتي واظبطهم. والطقم ده مش بستعمله قوي يعني، محطوط برضو تحت يعني للطوارئ، مش بستعمله قوي. هفضي كل ده وارصه وارجع لكم تاني اوريكم. اهو انا رصيتهم بقى كده اهو يعني، خففت حاجات بسيطة مش محتاجاها. بس ده شكل الضرفة بعد يعني ما اترصت، ده اخر حاجة ليها يعني. البايركس انا موقفاه كده، والورق ده محافظ عليه، إن دايما لما بغسله ما بيحتكش باللي قبليه يعني. دول 3 4، دول 4. ودي ماكينة بيتي فور، والطقم ده زي ما قلت لكم، ودي ازازة مية اللي هي بتاعت الديتوكس. بس ادي دي الضرفة ديت. وبقى عندي كمان هنا الغسالة، ودي اخر ضرفة اللي هي تحت الحوض فيها المنظفات بتاعتي. و برضو هشيل بقى الحاجات دي وانضف تحتها. ويبقى كده انا خلصت كل الحاجات المطبخ من جوه. يبقى ناقص بس الخارجي، وناقص البوتاجاز ولمع التلاجة. يلا بقى نخلص الحاجات دي مع بعض. بصوا بقى البوتاجاز الورق ده نضيف، انا هغسله وهشيل بس الورق اللي هو دوت. بصوا اللي هو ده، لان بصوا الورق ده بيحافظ جدا جدا. بصوا بصوا يعني ايه. انا هشيل الورق دوت ولمع البوتاجاز كويس اهو. بصوا الورق دوت هو المتوسخ اهو. الا بقى لو كان في حاجه نازله زي كده برضو هغسلها يعني. تمام. هشيله كله بقى بالشكل ده يعني، هشيل كله بالشكل ده اهو. اول حاجه هلم بس الايه، اي رد اي حاجه.
هنا حوامل البوتاجاز بقى هغسلها كويس قوي بالليفه بتاعت المواعين والسلك كده وشويه بريل هيبقوا زي الفل، وكمان بالصابون اللي هو ببواقي الزيت اللي كنت عاملاه معاكم، وانا دايما بغسلهم فهيبقوا نضاف مش هيغلبوني في الغسيل، وهسيبهم يتصفوا كده على جنب. وببخاخة الديتول انا هعمل على الزراير كده، هبخ بخيتين على الزراير و هلمعهم بالفوطة كويس، وبرضو من جوه في الفرن بنفس الكلام بالديتول من بره ومن جوه اهو، هيخلي البوتاجاز معايا بيلمع خالص وريحته حلوه كمان قوي. وادي البوتاجاز بتاعي بعد ما خلصته بقى حلو الحمد لله ونضيف. لما الورق ده يبوظ هشيله بقى. وعندي الصفايه دي هغسلها هي والشباك، هغسل الصفايه علشان الميه لما بتراكم فيها بتعمل ماده لزجه كده، فدايما لازم نغسلها علشان تبقى دايما نظيفه. هغسلها عادي برضو بصابون المواعين يعني، وبرضو هسيبها تتصفى اهو، سيبها تتصفى بقى وبعدين عشان اعمل هغسل الشباك الشباك. الالموتيل دوت عندي بقى مستر ماسل اهو. انا ما بستغناش عنه خالص في المطبخ الالموتيل عندي، وخصوصا انه اسود. وفوطه مبلوله اهيت، فوطه مبلوله عاديه خالص نظيفه. بعمل ايه؟ بحط عليها كده بصوا شويه كده اهو، شويه مستر ماسل من دوت اهو بصوا كده، وبسيبه بقى ينشف. وبعدين بحتة تاني مبلولة كده، فوطة كده مبلولة شوية مية بس، برجع اعيد عليه، بعمله كله بالشكل ده كده. وكمان نفس الكلام الحيطان، يعني الحيطان ولا بحط خلطات ولا كلور ولا معرفش ايه ولا الكلام ده، شوية مستر ماسل من دوت. مش غالي، متوفر في كل السوبر ماركت يعني، مش غالي وبتاع المنظفات. بصوا بيشيل اي دهون، بيشيل اي دهون. بصوا بيخلي الحيطه اهي، بصوا الجزء ده معمول غير ده يعني، هو السيراميك قديم شويه. وادي بقى هكمل بقيه الشباك بالشكل دوت اهو. هنا خلصت بقى الرخام بالشكل دوت، هنا الجزء دوت. بصوا برضو بالفوطه اللي عليها شويه مستر ماسل نفس الفوطه. هعمل بقى الظرف بتاعتي، هي الاضاءه مش مبينه قوي اهو. برضو بص نفس الفوطة هتلاقي اللي فيها مستر ماسل، هتلاقي المطبخ بص بيلمع. مش عندك حطي شوية كلوروكس الوان، مش كلوروكس ابيض، كلوروكس الوان. ولا خلطات ولا اي حاجة في المطبخ بتاعي. بصوا اللي اتلمعت من ديت، وبيفضل لامع كده بشوية مستر ماسل على الفوطة المبلولة، ولا خلطات ولا اي حاجة خالص. تمام. وسعره مش غالي، متهيألي 20 جنيه 15 جنيه 18 يعني، مش عارفة قوي بالظبط كام، بس هو في الحدود ديت اهو. هخلص بقى كل المطبخ بالشكل ده كده. بصوا الحتة اللي اتلمعت، هي الإضاءة عندي مش تمام، مش عارفة ليه الكاميرا منغوشة شوية، انما بصوا اهو الجزء اللي اتلمع. هخلص بقى كله واوريهولكم. بصوا عشان الكاميرا ما كانتش مبينه ومنغوشه اهو، بصوا الفرق مثلا ديت من ديت، لسه دي ما اتلمعتش، انما ديت بصوا متلمعه اهي. مش عارفه واضح قصادكم الفرق، انها بتلمع قوي وما فيهاش دهون ولا اي حاجه. بصوا يعني لسه بتنشف اهي، انا مشيت عليها فوطه يعني فيها شويه ميه بسيطه قوي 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 يعني. مجرد ما ينشف بس كده هتلاقيه، بصوا اهو بينشف اهو، هتلاقوه بقى نضيف خالص. بصوا لسه فيه اهو الميه. مستر ماسل ده سحر سحر بجد.
برضو بنفس الفوطة ومستر ماسل هلمع الرخام. بصوا هيبقى بيلمع، وفوطة ناشفة كمان هنشف الرخام، هيبقى معايا بيلمع كأني شايفة نفسي فيه، هيبقى مراية معاكي، هتشوفي نفسك في الرخام بجد. برضو هلمع كل الحاجات ديت بنفس الفوطة اللي انا بلمع بيها، اللي هي فيها مستر ماسل ديت اهي. بصوا بيضيع اي دهون، اي تراب، اي حاجة، بجد خطير. ولا وصفات ولا بودرة عفريت ولا بودرة مش عارفة ايه، ولا اي حاجة من الحاجات دي خالص. حتى الرخام اهم حاجة عشان الرخام يبقى معاكي بيلمع، انه يتنشف بعد ما تلمعيه بالمنظف بتاعك بقى، سواء اللي هو مستر ماسل دوت او بخاخ الديتول. انا دايما بستعمل الديتول دوت، بحبه جدا جدا جدا، بيخلي لي الرخام بيلمع. لو مش عندي منه بحط ديتول من العادي، في برضو بخاخة كده على لتر مية، وبستعمله دايما في تنظيفي بعد ما بعمل الاكل، بيخلي الرخام بيلمع. وبأهم حاجة انك تنشفي الرخام، وخصوصا لو اسود، لانك لما تعملي بس كده، بصوا صوابعي بتجير وتعلم. اهم حاجه ان يتنشف كويس. هخلص بقى الركن ده كده كله والمعه. ونفس الكلام السيراميك هديله تلميعه بالفوطه برضو بتاعت مستر مصر، بيخلي الحيطه كلها بتلمع وما فيهاش اي حاجه. هعمل خلطة كده، مش خلطة يعني، انا ما بعملش خلطات، حاجة بسيطة خالص علشان لمع السجادة على الناشف كده واحطها تتهوى على ما امسح المطبخ تكون نشفت يعني وكده. عندي ايه، هحط شوية او نص غطا كده من الدوني دوت، تمام. وهحط شوية كلوروكس الوان، حوالي يعني غطا صغير، وشوية اي منظف اللي هو صابون مواعين او جيلي برسيل. برضو هحط بصوا يعني حاجة معلقة صغيرة، تمام. وهحط شوية مية. مهم. هحط بقى شوية مية، بصوا شوية مية صغيرين اهو، حوالي كوباية صغيرة اهو بالشكل ده. يلا ننضف السجادة بقى على الناشف كده. السجادة بتاعتي فيها بقع اهيت، وفيها حاجات كده من الاكل والكلام دوت يعني. فهعمل ايه انا بشوية اهوت المعطرات دي، همسك كده اهو على الناشف كده، مش هغرقها ميه ولا اي حاجه، زي ما هي كده. وبصوا بصوا الفرق من هنا لهنا. هلمعها كلها بقى بالشكل ده كده، وهسيبها بقى تهوى في البلكونه، وبعدين هرجع وهمسح المطبخ. أنا كده خلصت المطبخ بقى، هوريكم اهو مطبخي من بره وانا داخله عليه. دي الستاره كده انا عاملاها كده اهي بقى، اول دخلتي المطبخ كده. ستيكر ده على فكره ووتر بروف يعني، بيتغسل اهو. بصوا مجرد ايد متحط عليه بيطبع، بس مجرد ما بيتلمع كده اهو بيلمع، تمام. وهنا المبرد، وده دولاب الخزين اهو، ده في الجنب كده. ومكان هنا بس مكان باسكت الزباله بس بيتغسل هنا. و ادي المطبخ بتاعي من ظهر الرخامه اللي انا بقى اعمل عليها الاكل. التلاجة لمعتها، وكولر الميه، وطقم التوابل اللي فوق دوت لمعته، واللي تحت، والشفاط هو ده بس هو لونه كده. بصوا هو لونه كده لونه بقى بيج شويه من كتر الغسيل يعني. والبوتاجاز طبعا عملناه كله سوا اهو، عشان بس فيه مرايات. بص هو نضيف كده يعني الحمد لله. طبعا الورق ده بيجي عليه وقت اغيره اول ما بيتدهول يعني قوي، انما هو كده نضيف الحمد لله. وهنا بقى كله وفوق اهو انا فرشه، عايزه اوريكم انا فرشه فوق المطبخ هنا كده اهو اكياس سودا علشان تبقى سهله في التنظيف. انا عايزه اغير لكم لون الاضاءه، حاسه ان المطبخ مش باين قوي بالاضاءه ديت يعني. بصوا
اهو. والحوض بقى كله غسلته ونشفته، اهم حاجة تنشفي الحاجة. تمام. والرخام، الرخام لو اتساب مبلول طبعا هي مش هيدي اللمعة ولا الكلام دوت. عايزه اقول لكم انا بقى بشوف نفسي في قلب الرخام. واهم حاجة ننشف الفواصل دي. شايفين انا كل شوية بنشفها برضو بقى فيها مية، لازم الفواصل دي بصوا تتنشف. تمام. علشان آم، اهو بصوا نشفت الفواصل دي كويس اهو. انا كنت استعملت الفوط غسلتها فبرضو بيجي ميه كده بتطرطش مني. نشفت الحوض ونسيت انشف الفواصل دي. الفواصل دي لما بتتساب بتعمل عفونة وبتعمل ريحة مش كويسة، بتعمل مادة كده لزجة، لازم تتنشف. تمام. الحوض كله منشفاه كويس. ولا بستعمل خلطات، يوم ما استعمل خلطة تبقى شوية بيكربوناتو على شوية ملح ليمون، او على شوية خل، مش ملح ليمون كمان يعني. ودوت انا غسلاه كويس بس هو لونه كده. انا بقى هستنى برضو شوية كده قدام، شوية هجيب، يا مش هينفع سيليكون لان خلاص انا حطيت الجبس ده قبل كده او الاسمنت دوت، فهضطر احط عليه تاني اسمنت من دوت اهو. ولمعت كل دوت اهو الحيطان. مهم. دول اللي انا كنت عاملاهم معاكم في فيديو الكاندي جار. بعمل فيهم دايما كوكيز لولادي او بسكوت او حاجة. ودي مريالة المطبخ بتاعتي بحطها هنا لاستعمالي والمسكات ديت. ودي برضو السبورة اللي انا كنت عاملاها معاكم في فيديو قبل كده بحطها هنا او هنا عادي يعني ببدل. وطقم التوابل ده لمعته. وبرضو الميكروويف لمعته من جوه. والفرن اهو. وبصوا المطبخ بقى، يعني عايزه اوريكم قد ايه. بصوا عشان كل اللي بيشتكي من المطبخ اسود واحمر والكلام دوت، الاسود بيبان فيه البهدله. بس لو انت دايما استمريتي انك تلمعيه كل ما تقفي فيه وانت واقفه اقفي لمعيه، لان لما تسيبيه اسبوع بيتبهدل خالص خالص. يعني انا كنت بسيبه اوقات عليا بسيبه بالاسبوع والاتنين بلاقيه متبهدل جدا. بس مجرد ما ارجع المعه كده بصوا بيرجع اقسم بالله كانه جديد. مستر ماسل ده وهم خطير بجد. انا ما بعملوش اعلان عشان ما حدش يقول انت عامله اعلان. انا بستعمله ولقيت ان انا برتاح فيه وبينضف لي الحاجه فقلت لكم عليه ممكن يفيدكم. وهنا غسلت الباب بتاعها من جوه. انا دايما فاتحه الباب علشان يتهوى. وهنا المنظفات بتاعتي اهي. وهنا بحط الفوط بتاعتي اللي بستعملها في الاكل والكلام دوت او التنظيف، فوط النظيفه بس. وادي مطبخي. انا وريتكم من جوه كله وهو مترتب. ومن بره كمان لما عملته. ده المطبخ بتاعي. الشمعة دي مستنية، انا ما بستعملهمش دلوقتي، مستنية بس لما هغير الثلاث شمعات دول. لانها بصوا لونها اغماء، بس برضو لونها مش كده قوي في الكاميرا، باين قوي اللون غامق بس هي مش كده قوي. تمام. ادي كده المطبخ بتاعي خلاص. بعد ما خلصته بجد مرتاحة نفسيا. تشجعي وقومي اعملي مطبخك. هو صغير او على قدي كويس. انا حباه جدا. عايزه اقول لكم لو الواحد ليه جنة في الدنيا تبقى جنتي هي مطبخي. هو عشقي بجد. اكتر وقت بقضيه في بيتي في المطبخ، لاني بحب المطبخ جدا. يوم ما بيبقى بنضيف بالشكل دوت، يوم ما بكون بعمل الاكل وانا مبسوطة وانا مرتاحة نفسيا. لما بيكون متبهدل ببقى مش طايقة ادخله. بس وطبعا كلنا بيجي علينا اوقات نسيب المطبخ يكركب، بس لا تشجعي وقومي نضفي. و انا عارفة ان في ناس كتير اشطر مني. بس انا قلت اشجعكم واتشجع معاكم. وادي السجادة كمان لما عملتها اهو. ادي مطبخي كده دوت كله اهو. قبل الشتا بقى قومي يلا طلعي كل اللي جوه المطبخ ونضفيه ودخليه تاني بأبسط حاجة. شوية صابون مواعين وشوية شوية خل يا ستي، ولمعي المطبخ كله هيبقى فل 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 معاكي. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه واخدتوا افكار منه لو بسيطة خالص. اتمنى بقى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديوهاتي. واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.